مشاهدينا الكرام، ننوه مرة أخرى إلى هذا الخبر العاجل، حيث نقلت محطة ABC نيوز عن مسؤول أمريكي القول إن صواريخ إسرائيلية أصابت موقعا في إيران. يأتي هذا بينما قالت وسائل أعلام إسرائيلية أن انفجارات متزامنة وقعت في كل من إيران وسوريا والعراق. ومن جانبها قالت وكالة أنباء فارس الإيرانية إن اشتباكات بين الدفاع الجوي الإيراني وطائرات إسرائيلية بطهران وقعت، وتم سماع دوي انفجارات أيضا في مدينة قهجارستان شمال غربي أصفهان. هذا وأضافت الوكالة أن سبب هذه الأصوات لا يزال غير معروف، مشيرة إلى أن التحقيقات مستمرة للوقوف على التفاصيل الدقيقة للحادث. وأيضا أعلنت وسائل أعلام رسمية إيرانية تعليق الرحلات الجوية فوق عدة مدن وتفعيل أنظمة الدفاع الجوي فوق مدينة تبريز. وأكدت وسائل أعلام تابعة للحرس الثوري الإيراني حدوث انفجارات ضخمة في مدينة قهجارستان في أصفهان. وأيضا مشاهدين تم سماع دوي انفجارات قرب مطار أصفهان وقاعدة هشتم شكاري الجوية للجيش الإيراني. وأوضحت أيضا وكالة مهر الإيرانية أنه تم تعليق الحركة الجوية في أصفهان وفي شيراز وطهران.